الله، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بصحة وعافية وكل عام وانتم بخير. نزلت بقى جبت شوية مشتريات كده لرمضان، كل سنة وانتم طيبين. قلت طبعا مفيش غير حبايب قلبي متابعيني اللي افرجهم واخد رأيكم في الحاجة اللي انا جبتها. بصوا بقى، اول حاجة انا جبت الطقم ده. طقم الخشاف او بقى الرز بلبن وقمر الدين والحاجات الجميلة بتاعت رمضان. بصوا شكله تحفة جدا. طبعا ده يعني مش غالي، سعره في متناول الايد، بس بصراحة عجبني ولقيته شيك جدا. وطبعا المفروض قبليه بقى الشمعات الجميله الصغنونه ديت انا جبتها برضو الواحده مش غاليه، يعني الواحده ب7.5. بس بتعمل جو جميل جدا على الرخامه وفي الفوانيس وفي كل حاجه حلوه قوي. تاني حاجة بقى معايا وهي الكوبايات الجميلة ديت. بصوا أنا كنت جايباها في الأول إن هي كوبايات شاي. بس بصراحة حسيتها واسعة قوي كده على الشاي، فقلت تبقى حلوة جدا للآيس كريم برضو ممكن الرز بلبن، ممكن نعمل فيها زبادي. هي شكلها كده يعني بتاعت حلويات اكتر ما هي بتاعت شاي. برضو سعرها في متناول الايد، مش غالية. انا اغلبية الحاجات اللي جايباها يعني ما عملتش معايا مبلغ، بس انا قلت لازم كده، يعني رمضان كده لما يجي عليا لازم اشتري شوية حاجات كده بسيطة. نيجي بقى للبلاستيكات اللي انا مالية مطبخي بيها. انا مش عارفة اقفل الظرف والادراج من البلاستيكات، بحبها جدا والوانها جميله. بصوا بقى دي علبتين كده مع بعض. حلوين بقى. قلت للجبنه، الجبنه القريش بحب احطها كده في علبه. بصوا جميله جدا، بتقفل ضغط وحلوه قوي. والبلاستيك طبعا بتاعها نوعه حلو ونظيف، يعني مش خطر او اي حاجه. نيجي بقى على اللي بعديهم. دلوقتي بصوا بقى دي كده شويه رفايع كده حلوه. ده طبعا بقى ايه الشاكوش اللي هو بيتفرد بيه البانيه او اللحوم. كنت محتاجاه بقى لي فترة وبكسل اجيبه. جبته الحمد لله. ودي بقى شماعة، عجبني شكلها قوي. قلت اجيبها اعلقها، مش اعلق فيها هدوم يعني، لا قلت اجيبها اعلقها كده. زي علقة المجات او العلقة كده اللي هي بتاعة الفازات. شفتها برضو كتير على النت فقلت اجيبها. لقيتها، المشكلة ان انا لقيتها في المحل متعلقة ومعلق الراجل عليها حاجات كتير جدا. جيت بقى من ساعة ما انا جيت وانا بركبها مش راضية تتركب خالص. طلعت فكسانه، يعني اوعوا تجيبوها ماشي. انا بقول لكم عشان كده. بصوا بقى الشماعه دي عمليه جدا. بصوا هي فيها اول حاجه، فيها مربعين كده دبل فيس لو انت مش عايزه تعمليها بالمسامير مثلا، او مش عارفه في حته مثلا تحطي مسمار. وفيها مكان للمسامير، وفيها كمان المسمارين بتوعها. وبرده سعرها كويس جدا. نيجوا بقى برضو الحاجات اللي بحبها قوي وعندي برضو منها كتير، بس كل ما انزل بلاقي منها الالوان دي فبصراحة بتعجبني. طبعا الفرشة الجميلة دي والمعلقة السيليكون. الاسباتولا ديت عجبوني قوي لونهم، بصوا لونهم جميل قوي. نيجي بقى لبعد حاجة زي ما قلت لكم البلاستيكات، فدي اطباق بلاستيك لقيتهم كده مع بعض، وما اظن 6 او 7. بصوا الوانهم بقى يعني اصفر فوشيا، بصوا حاجة لذيذة بجد، عسل جمال قوي. بحب الالوان خالص. بصوا الوانهم حلوين قوي. وكمان عندنا اطفال يعني بيحبوا الالوان، فممكن لو مش عايزين ياكلوا فاكهه ياكلوا حلويات او اي حاجه بحطها فيهم، الالوان دي يعني بتعجبهم. نيجي بقى لبعد حاجه، وهي حاجه مهمه جدا، وهي الفوط ديت. الفوط دي حلوه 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 بجد، مفيده قوي يعني. بص انت لازم تجيبيها. بمسح بيها، بتنفعني في كل حاجه، وبتتغسل وبتنضف على طول. دي بقى الحاجات دي طبعا عشان انا عامله رخامه جديده فخايفه بقى عليها من الحاجات السخنه، فقلت بقى اجيب الخشب دولت. انا عندي السيليكون، مش عارفه ليه حاسه ان هم مش عمليين زي الخشب دولت، ما شاء الله بيعيشوا. فجايبه سيليكون كده، قلت يبقوا منظر كده شكل على الرخامه، ودول للحلل. نيجي بقى لحاجة رمضان بقى اللي بتحسسنا برمضان أكتر وأكتر، وهي الفرش بقى الخيامية. بصوا بقى أنا جايبة ده 2 متر أو 2 متر ونص كده. جبتهم المتر مش غالي، المتر 15 جنيه بس. وجبت الفرنشة الجميلة دي، برضو المتر ب2 جنيه أظن، أو ب2.5 بس. بصوا يعني لونه فوشيا يعني. طبعا انا بعشق الفوشيا، فاول ما لقيته جبت منه على طول، وهنعمل بيه حاجات كتير. نيجي بقى وده مشمع. انا جايباه للترابيزه اللي احنا بنفطر عليها. طبعا كل سنه وانتم طيبين. وهو نوعه يعني اللي هو ايه متوسط، هو ولا تقيل قوي ولا خفيف قوي، بس حلو جدا. جبت متر منه. بصي برضو قلت اغير في اللون فجبته ايه احمر. نيجي بقى للعلاقات دي، طبعا عشان خاطر لازم ندلع برضو تلاجتنا زي ما بندلع المطبخ وندلع كل حته.
بصوا اشكال جميله جدا بقى، بكار وفانوس وبوجي وطمطم وفنانيس وحاجه عسل حلوه خالص. نيجي بقى للحاجة اللي بعديها، وهي طبعا البوتاجاز. طب احنا مش هندلع البوتاجاز؟ لا طبعا لازم ندلعه. ده الظهر بتاع البوتاجاز الشكل ده، لسه نازل بس تحفة. لسه نازل جديد، يعني هو لسه نازل عند رمضان. لونه حلو قوي وهادي كده ورقيق، ونوعه كويس وحجمه كبير. يعني انا بوتاجازي 5 عيون، بس ما شاء الله بيبقى اكبر كمان منه. نيجي بقى للزينة الحلوة دي. بصوا لقيت هو ده كيس كده، فيه بيبقى فرع يعني، بيبقى فيه الفوانيس والحاجات الحلوة العسل دي، شايفين لونهم حلوة خالص. وبيبقى معاهم بقى شريط ستان كده، انت بقى بتحطي كل الفوانيس دي فيه. في بقى فانوسين كده صغننين، وفي اظن 10 فوانيس كبار او 12. برضو الكيس ده مش غالي، يعني الكيس دوت انا جايباه ب15 جنيه. بس جميل قوي يعني. باذن الله لما اجي اركبه كده، بس لسه ما قررتش اركبه فين. لما اجي اركبه هوريه لكم. برضو الورق الفوم اللي هو اللي بيلمع ده بيدي برضو بهجة حلوة قوي. طبعا قلت لكم على الشموع الجميلة اللي انا جبتها في الاول دي. برضو الشمعة مش غالية قوي، يعني اظن ب7.5، وفي كان نوع تاني ب5. النوع دوت اظن ب7.5، والنوع التاني باين ب5 جنيه، مش فاكرة قوي، مش متذكرة، عشان الحاجات دي يعني جايباها بقالي شوية. بس انا بصراحة اتأخرت في الفيديو، معلش بقى. بس قلت لازم بقى ايه اشارككم معايا الحاجات اللي انا جبتها. انا عارفه ان هي حاجات يعني مش واو قوي، بس هي عجباني وانا مبسوطه بيها جدا. وانا عارفه ان انتوا برضو اكيد بتتبسطوا لي وبتفرحوا لي. وكل عام وانتم بخير، رمضان كريم علينا وعليكم يا رب. يا رب كل اللي عايز حاجه يحققها، كل اللي بيتمنى حاجه يحققها، وربنا يخلي لكم كل اللي انتم بتحبوهم يا رب. وفرحوني بقى باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس. وكل عام وانتم بخير، والسلام عليكم ورحمه الله. مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. مرحب مرحب